اهلا بحضراتكم وفيديو جديد. النهارده معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. الحائط اللي زي ما حضراتكم شايفين كده هيتعمل بديل خشب وبديل الرخام، وهعرفك السعر والطريقه اللي انت تشتغل بيها وسعر كل حاجه انا هشتغل بيها، علشان لو جيت تعمل حاجه زي كده تبقى عندك فكره الموضوع ممكن يكلف معاك ايه. اول حاجه ببدا احدد مكان الالواح او اللوح حسب مساحه الحائط، وانا عندي هنا هياخد لوح، فانا هبدأ احدد مكان اللوح وراجع المقاسات تاني زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا الحائط اللي احنا هنشتغل فيه ده هياخد 6 بديل خشب ولوح بديل رخام. طبعا كان في فرق في الاخر حوالي 4 سنتي، دول يمين وشمال، دول مش هينفع يركب لهم بديل خشب، او مش هنجيب بديل الخشب ونتكلف لوحين عشان قطعتين صغيرين، فاحنا كملناهم ستيل بحيث ان احنا نعمل شكل ونوفر. خدت مقاس اللوح من على الحائط وببدأ افصل بقى الجزء اللي انا محتاجه. يعني بتاخد المقاس الاول على الحائط وبتبدأ تحدده على اللوح زي ما حضراتكم شايفين، او ارجع شوية بالفيديو هتشوف اللقطة دي. وبعد كده ببدأ بالقطر اعدي زي ما حضرتك شفت كده اكتر من مرة، وبجيب حاجة عالية وببدأ افصل القطعة اللي انا محتاجها بالطريقة اللي حضرتك شايفها. وبعد كده طبعا استاذ مايكل كان معايا صاحب المكان، فما كانش حد معاه، الراجل مشكور يعني وقف معاه. ببدأ بعد كده اراجع على القطعة اللي انا قطعتها وبلاقيها مظبوطة، فببدأ بعد كده احط السيليكون العظم. لو هي مش مظبوطة القطعة بتبدأ بالصاروخ، انت كده كده لازم تقطع زيادة كام ملي وتبدأ تراجع عشان لو الوزرة مش مظبوطة. ببدأ احط سيليكون عظم تركي، وبعد ما بحط السيليكون هبدأ اثبت اللوح مكان الخطوط. لو انت حطيت الرخام بديل الرخام ولقيته مش ماشي مع الخطوط ومعوج، تعرف اللي على طول وانت قايس مظبوط، تعرف اللي على طول الجزء اللي فوق ده مش مظبوط يمين وشمال، فطبعا بيبقى فيه فرق بسيط فبيعوج معاك الخطوط شوية. ببدأ اراجع، مهم جدا اليمين يبقى زي شمال بالملي علشان زي ما حضرتك شايفين. طبعا لو فرقت كام ملي او فرقت مثلا نص سنتي ولا حاجة ممكن يبقى، بس طبعا الافضل يبقى مظبوط. بعد كده بجيب الستيل بقيس القطعة اللي انا محتاجها وببدأ اثبت. طبعا بديل الرخام في الوقت بتاع الفيديو اي سعر بقوله لك في اي فيديو بيبقى في الوقت اللي انا سجلت فيه الفيديو. بديل الرخام ب750 جنيه اللوح المصري، وهو حاجة ممتازة يعني لأي حد بيتفرج. البديل الرخام المصري حاجة محترمة جدا واللمعة بتاعته ممتازة. يعني أنا عن نفسي بفضله عن المستورد. المستورد بيبقى غالي والموضوع هو بعد ما بيركب مفيش أي مشكلة، يبقى احنا نشتغل بالمنتج بتاعنا طول ما هو كويس. ببدأ أحط يمين وشمال الستيل 5 سنتي واثبته بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. بديل الرخام 750 جنيه. الشريحة الستيل دي يعني في حدود 60-70 جنيه 75 حسب المكان اللي انت بتشتري منه. وببدأ اثبت الشريحتين، وبعد كده باخد مقاس بديل الخشب اللي انا محتاجه على الحائط زي ما حضرتك شايف كده، وبحدد بديل الخشب ده 17 سنتي، احنا خدنا 6. بتبدأ بالصاروخ تفصل الجزء ده، لو انت مش معاك صاروخ ممكن بصفيحة المنشار، بس الصاروخ افضل. ببدأ اراجع على القطعة اللي انا قطعتها وببدأ اثبت. طبعا انا قلت لك سعر يعني كل حاجة، هجمع لك كله على بعض في اخر الفيديو. بديل الخشب 320 قطعة، بديل الرخام 750، الستيل قول 75 عشان يعني هو من 60 ل75، فاحنا هنحسبه على 75 عشان لو جيت اشتريته تبقى عارف. بثبت اول قطعة. طبعا بديل خشب فيه يعني عدلة ومجرى. العدلة اللي على الشمال دي هي اللي بتبقى من ناحية بديل الخشب، والمجرى اللي بيدخل فيها الشفة التانية بتبقى داخلية.
زي ما حضرتك شايف ببدأ اخد مقاسات علب الكهرباء. طبعا لو انت علبة الكهرباء جت ورا اللوح بالظبط، ارجع للفيديوهات على القناة هتلاقي كذا طريقة، وبالسيليكون بنطبعها بطريقة سهلة، لكن دي كانت باينة. فببدأ اخد المقاسات بتاعتها وابدأ بصفيحة المنشار، ببدأ اقطعها بالطريقة دي. عايز تقطع الطولي اللي انا شغال فيه دوت بالصاروخ مفيش مشكلة، بس الجزء ده يبقى افضل، او انا بفضل اقطعه بصفيحة المنشار عشان اشتغل على مهلي. وبعد كده بالقطر بفصل القطعة الطولي زي ما حضرتك شايف كده، وبعد كده بحاول اسيب مربع عالي ناحية الجزء بتاع الشاسيه علشان يحمل عليه وما يبينش الفتحات. فطبعا لما بيجي المسمار في مكان العلبة فبخرم في العلبة بالمفك قصاد المسمار عشان ما اقطعش العلبة، ويبقى الشاسيه محمل عليها وشكلها في الفينش فوق البديل الخشب وشكلها شيك. ببدأ أكمل بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. وطبعا بديل الخشب اللي ما يعرفش هو بيدخل عاشق ومعشوق بالطريقة اللي حضرتك شايفها، ومش بيبان أي فواصل عشان لو في الفيديو مش واضح يبقى حضرتك واخد بالك. بعد كده بقى عندي حوالي 4 سنتي في الآخر، فببدأ أحط شريحة سنتي 5 سنتي ستيل بالطريقة اللي حضرتك شايفها، علشان لما أجي أقفل اخر قطعة بديل الخشب تقفل ما يبقاش في اي سنتي مكشوف في الحائط. طبعا الستيل زي ما قلت لحضراتكم 75 جنيه. احنا خدنا في الحائط دوت 5 سيليكون عظم. طبعا المهم يكون سيليكون عظم تركي، لان التركي حاجة محترمة. بديل الخشب ده مستورد، بديل الرخام المصري. دي من احسن الخامات اللي موجودة في السوق اللي انا بقول لحضرتك عليها. طبعا لو عايز تشتري يعني لو ما تعرفش مكان، في الرواعي محلات الحاج عصام فرج واستاذ احمد فرج. لو انت حضرتك ما تعرفش مكان، لكن لو تعرف مكان هات من المكان اللي يريحك. ببدأ افنش الحائط بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده، واشيل مكان الستيل وبيبدأ يظهر. وبديل الرخام بيغير شكل المكان نهائي، حتى لو مش هتركب فيه شاشة. يعني مش لازم تعمل حائط لشاشة، انت ممكن تعمله ديكور، ممكن تحط فيه يعني شاشة دي براحتك انت. بس هو كمضمون الشكل او الديكور هو حاجة يعني شكلها محترمة جدا وشيك جدا. تبدأ بقطعة قطن تنظف بديل الخشب عشان لو من الصاروخ اتطرب او حاجة، وتظهر الشغل اللي انت بتعمله زي ما حضراتكم شايفين كده. هحسب لك بقى الحائط ده اتكلف كام. لوح بديل رخام 750، 4 ستيل 300 جنيه، 6 بديل خشب 1920، 5 سيليكون عظم 500 جنيه. طبعا انا قايل لك كل حاجة في الفيديو، كل حاجة لوحدها، بس انا بحسب لك الاجمالي. خامات بتاعة الحائط دوت الخامات 3470 يعني 3500. الخامات اللي حضرتك شايفها ديت. يبقى انا كده وضحت لك تقريبا اغلبية الحاجات. لو انا نسيت حاجة سيبها لي في كومنت وانا برد على كل الناس. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مهتم بمجال الديكور والديكورات الحديثة اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير في الفيديو القادم ان شاء الله.